حتى في ارضيه ميدان احمد ايتشو التي تعود عليها رفق لاعب اشرف حكيمي. اليوم ربما تغيير السيستم بالنسبه لي وحيد خليلوزيتش لعب بمهاجمين، هناك ايوب الكعبي يوسف نصيري، واحتمال اخر ان نصيري يلعب على الجناح الايسر، وبالتالي راس حربه واحد هو ايوب الكعبي، ولكن الاقرب هو 4-4-2 بالنسبه لوحيد خليلوزيتش، الاعتماد على ايوب جربا الى جرب مع يوسف نصيري وتثبيت رباعي الدفاع، لان اليوم حديث عن الاحتفال باشرف حكيمي على مستوى الاحتياط، لانه يملك بطاقه صفراء وبالتالي هو مهدد بالايقاف في حال حصوله على الكارت الاصفر. نفس الشيء بالنسبه لادم مسينا، ولكن اليوم الثقه توضع في هذا الثنائي على مستوى الاطراف. نعرف الحلول التي ياتي بها اشرف حكيمي على الطرف الايمن، ونعرف النزعه والاندفاع البدني القوي لادم مسينا على مستوى الجهه اليسرى مدافع نادي واتفورد الانجليزي. بالمقابل التغيير الوحيد الذي حصل على مستوى الخط الدار هو سفيان الشاكله، بينما كره مغربيه وفي تغطيه دفاعيه بعد ذلك من جانب الفود الجابونيه. تغيير وحيد حصل في الدفاع اليوم، سفيان الشاكله وغانم سايس يبقى بالتالي في الاحتياط، بينما نايف اكرد للمباراه الثالثه على التوالي يحافظ على رسميته في خط الدفاع، بينما وسط الميدان الدور الاول الياس الشاعر كصانع لعب، وبالتالي هنا نسجل كذلك عوده عز الدين أوناحي للتشكيله المغربيه، ثم بقى بسفيان مرابط في ثاني دور رسمي بعد ما غاب في المباراه الاولى، بينما فيصل فجر لاول مباراه كاساسي في مباريات المنتخب المغربي في الكاف. فيصل فجر على فكره هو القائد في مباراه اليوم في ضد جلوس غانم سيس على مستوى الاحتياط. تمشي الكره لفائده المنتخب الجابوني، ارفينا هو واحد من الاسماء التي ساهمت في التعادل امام البلاك ستارز، بينما الكره الاماميه تمشي ساره لامونوم حارس المرمى. هذا امونوم حارس مرمى الجابوني كوريماغا 5.8 وبيانغ 6.3 موكيتو موسومبا رقم 2 بيوغو بوكو رقم 17 ثم سومو 25 اريفي 11 وبوبينس تنفيذ الضربه الحره. اذا ركله حره في يد لجنه، اذا 4-4-2 هذا هو التاكيد، حضور الثنائي يوسف نصيري وكذلك ايوب الكعبي في الخط الامامي. واضح الان طريقه وقوف اللاعبين 4-4-2 بوجود حكيمي ومسين على الاطراف، في المحور سفيان الشافعي نايف اجرد، بينما وسط الميدان على مستوى الاسترجاع وافتكاك الكرات سفيان مرابط كارتكاز صريح، ثم الى جانب فيصل فجر لانه يلعب تقريبا نفس الدور، رغم ان فيصل فجر سيصعد مقاتل مع سفيان مرابط. فجر في المسانده، في الصعود في الامداد مع الياس الشاعر، ثم عز الدين أوناحي. لا ننسى بان عز الدين أوناحي ادوار هجوميه صحيح ولكن كذلك ادوار دفاعيه، وهذا الامر شفناه في المباراه الاولى امام المنتخب الغاني، بينما الثنائي الامامي ايوب الكعبي اضافه الى يوسف نصيري. تقريبا هذا الشكل طريقه وقوف لاعبي المنتخب المغربي في ارضيه الميدان. اكيد تدريجيا سنتعرف على طريقه اسلوب باتريس نوفو في لقاء اليوم، هل هي دفاعيه هجوميه، لكن في تاريخ المواجهات بين المنتخبين عودنا الجابون على الهجوم، بينما كره عز الدين أوناحي يمرر هنا لإلياس الشاعر، المنادات على الكره هناك، بينما في العمق هنا تأيي ولكن بعيده تماما عن لعب اشرف حكيمي والضغط المتقدم. عز الدين أوناحي هل فيها خطا وركله حره لفائده المنتخب المغربي؟ كان في تدخل في حق لاعب عز الدين أوناحي زميل اللاعب لاعب سفيان بوفار في نادي أنجي. هذا هو عز الدين أوناحي الوافد الجديد على المنتخب المغربي. بعض الاسماء التي لم يكن منتظرا حضورها مع المنتخب المغربي، طارق التيسوداري نموذج، وكذلك عز الدين أوناحي نموذج ايضا. عز الدين أوناحي مستوى ثابت واداء مميز في المرحله الاولى من الدوري الفرنسي على فكره مع نادي أنجي، لانه يشكل ثنائي رائع جدا في الفريق الفرنسي مع لاعب سفيان بوفال. كره في وسط الميدان، هناك مراوغه اشرف حكيمي في الاستلام، لا ننسى الادوار الهجوميه التي يقوم بها اشرف حكيمي على الطرف الايمن، استلام ممتاز على طول من طرف اللاعب الياس الشاعر، والتحضير هناك على الطرف الايسر، المتابعه من هنا نايف اكرر بكل هدوء مع سفيان مرابط في عمليه الربط على مستوى الوسط. هذا هو الدوري، سفيان مرابط
القراءة الممتازة لتحركات زملائه، وكذلك عملية الاستلام وتسليم الكرة من سفيان مرابط بين الشقين الدفاعي والهجومي. هذا من النقاط اللي يمتاز بها سفيان مرابط، القراءة الجيدة لأرضية الميدان، لتحركات اللاعبين وكذلك لتحركات لاعبي الفريق المنافس في وسط الميدان، بينما كرة بينية يوسف النصيري ولكن خروج سريع في نهاية المطاف من حارس المرمى امونو في نهاية المطاف. هنا الضغط مع البداية للمنتخب المغربي، الأمر متوقع. طبعا نملك وسط الميدان شيء مهم جدا بالاسماء التي اختارها وحيد خليلوزيتش، وكذلك استغلال الفرص. هذا ما كان يعاب على المنتخب المغربي في المباراة الماضية، ضياع الفرص بالجملة في نهاية المطاف. اكيد حضر الانتصار ولكن يجب الاستفادة من الدروس، اهم درس يعني الاستفادة من الفرص التي تأتي في المباراة. كما شاهدنا اللقاء الماضي يعني تقريبا نتكلم عن 13-15 فرصة للمنتخب المغربي مع ركلة جزاء ضايعة ليوسف النصيري. ترجع الكرة منيرة لمحمدي، يمشي بها لنايف اجريل، توصل للجهة اليسرى ادم مسينا. هنا سفيان مرابط يقترب استلام الكرة والخروج بالكرة حتى تحت الضغط. يعرف سفيان مرابط كيف يخرج بالكرة حتى في الاوقات الصعبة والوضعيات الصعبة. هنا نتكلم عن الخبرة، خبرة لاعب وسنوات هنا راكبة مع المنتخب المغربي في تجربته في هولندا وبعد كذلك في الدوري الايطالي مع نادي فيورنتينا. وعلى فكره سفيان مرابط من الاسماء اكيد المطروحه بقوه في سوق الانتقالات الصيفيه القادمه. نتكلم هنا ربما عن اسماء انديه ايطاليه اكيد مهتمه بخدمات لاعب سفيان مرابط. نرجع لمباراه وليصعد الاعتيادي والعادي بالنسبه لاشرف حكيمي، يصطاد الركله حره قريبه نسبيا من منطقه الجزاء. اذا كان يرتكب الخطا والصافره من دون نقاش تمنح الامتياز للمنتخب المغربي. اشرف سلامات اشرف، هنا اشرف يجب ان ينتبه اكثر في المباراه خاصه في عمليه التدخل لانه بطاقه صفراء قد تحرم من المشاركه في مباراه الدور الثاني. حتى الان نعلم المنافس القادم للمنتخب المغربي في الدور القادم في انتظار اكتمال الصوره والى مباريات الجوله الثالثه حينها سنتعرف عن منافس المنتخب المغربي. نتمنى المغرب الصداره ومواجهه افضل ثوالث المجموعات كان 2021. اذا نتابع الضربه الحره، الكرات الثالثه اكيد يجب استغلالها مع السعودي نايف المتوقع هو السعودي سفيان الشكل، بينما فيصل فجر هو ما سيتكلف بتنفيذ الركله الحره الجانبيه. متوقع جدا نايف اكرد يتواجد في هذه الوضعيه داخل منطقه الجزاء المتخصص بالراس. هنا فيصل يقطع كره ومتابعه بعد ذلك من امونو الاقرب والتغطيه بعد ذلك من سفيان مرابط. طبيعي جدا سفيان لما تاتي كرات ثابته ويصعد نايف اكرد وسفيان فبكل تاكيد التامين يكون لسفيان مرابط على مستوى الجبهه الدفاعيه. روح عاليه جدا وانضباط يعني ممتاز في محيط المنتخب المغربي داخل الفندق وكذلك في الحصص التدريبيه. روح انضباط عاليه من اللاعبين وانسجام بين اللاعبين وكذلك المدرب. وكيل المدرب وحيد خليلوزيتش يفرض هذا الانضباط. اهم شرط يجب توفر فيه اللاعب للحضور في التشكيل الاساسي وضمن القائمه المشاركه في الكاف. ترجع كره مره اخرى وهنا منيره للمحمدي لمنير المحمدي. رساله وحيد كانت واضحه، ساعطي الفرصه لمعظم اللاعبين لخوض هذا الامكان. جايزيه مهمه جدا ولكن ايضا وضع الثقه في كل اللاعبين ايضا مهمه، وهذه النقطه التي يركز عليها وحيد خليلوزيتش. فيصل فجر يفتك الكره يلعب في اتجاه ايوب الكعبي ولكن صعبه تطول على الكعبي لهناك وريمانجا قلب الدفاع يقوم بتغطيه المرور عن طريق اوبيانغ وصل الكره على الجهه اليمنى. السيلة من اولونغو ترجع لاريفينا. حذري من هذا اللاعب اريفينا من اخطر الاسماء في ظل غياب دينيس بوانغا وفي ظل غياب كذلك بييرو بامايان. كره اماميه لكن الخروج حارس المرمى امونو في نهايه الامر يعتذر سفيان الشاكله وانتبه لوجود ايوب الكعبي وانطلاقه يوسف النصيري يحاول يلعب كره طوليه في النهايه. امونو في المتابعه ترجع كره مره اخرى مغربيه. ادم مسينا التلون يا ادم، التلون يا مسينا تمشي لاريفينا
في المنتخب المغربي. تاريخيا كان هناك العديد من المباريات بين المنتخبين على فكرة، يعني بينما هو رسمي وودي 19 مباراة جمعت بين المنتخبين، 14 مباراة رسمية و5 مباريات ودية. المغرب فاز في 11 مباراة بينما الكامون فاز في 6 مباريات، منها الأكيد المباريات الرسمية. وعلى فكرة آخر مواجهة جمعت بين المنتخبين وكانت الخسارة الأخيرة طبعا في لقاء ودي جرى بمدينة طنجة المغربية، وقتها كانت البدايات لوحيد خليلوزيتش كمدرب للمنتخب المغربي 3-2 لفهود الجابون. بينما آخر مباراة رسمية بين المنتخبين كانت ضمن التصفيات المونديال 2018 وثلاثية خالد بوطيب في الدار البيضاء، والتي قربت المغاربة آنذاك من نهائيات كأس العالم روسيا 2018. بعض المحطات في المواجهات السابقة بين المنتخبين والامتياز الأفضلية هي لأسود الأطلس. مشاهدينا الكرام، راجع كرة مرة أخرى. على فكرة مباراة وحيدة جمعت بين المنتخبين في الكان كانت في 2012، تتذكرون لما استضافت الجابون بموازاة مع غينيا الاستوائية الكان 2012، والانتصار للجابون في مباراة مثيرة 3-2، والمباراة التي أخرجت المغرب من حسابات التأهل إلى الدور الربع النهائي. لكن اليوم تختلف الوضعية وتختلف الوضعيات، ولكن الجابون يبقى الجابون رغم الغيابات يبقى رقم صعب جدا في هذه المجموعة، والنموذج ما رأيناه في اللقاء السابق أمام بلاك ستارز غانا. توصل كرة على الجهة اليسرى، استلام من أوبيانغ يحاول يمر يلعبها، لكن في تعطيل سفيان الشكلة هو المتبع بعد ذلك من أشرف حكيمي. يوسف نصيري يلعب الطولية في اتجاه أيوب الكعبي، يحاول يمر، مراقبة مفروض على أيوب الكعبي، هو الصافرة هنا تأتي لتمنح الامتياز للمنتخب المغربي. المشاهدة الكرام، يوسف نصيري من مرر الكرة الماضية في اتجاه أيوب، كان في مضايقة من أوبيانغ، وبالتالي الموريتاني لم يتردد في الإعلان عن ضربة حرة لفائدة المنتخب المغربي. سفيان أمرابة، سفيان يلعب كرة على الجهة اليسرى. لو لاحظ شكل المباراة وريتم المباراة في الربع الساعة الأول يبدو بأن النفس نسبيا بطيء وبطيء جدا. لو يسرع المنتخب المغربي وتيرة الهجمات سيكون أخطر وسيكون أقرب إلى مرمى الحارس أمامه. طالما يلعب بهذا الريتم الأمر يكون صعب على رفقاء لاعب سفيان أمرابة. تمشي كرة الجهة اليسرى، أنت الأول ممتاز، وهنا في التأمين وفي التغطية أشرف حكيمي يرجع لمنير المحمدي بالراس، هنا نصيري يلعبها قصيرة، التحضير بعد ذلك الإلياس، ولكن الطول سفيان ممتاز لمرابط، يفتك كرة يلعبها بسرعة. عملية التحول لازم تكون أسرع يعني من هذه اللقطة اللي شفناها قبل حين، لكن ممتاز سفيان مرابط في عملية افتكاك الكرة، كان ناجح. توصل كرة على الجهة اليمنى لفائدة موكيتو يرجع بيده خلف، تغيير كلي على الجهة اليسرى. أوبيانغ بدأ يتحرك المنتخب الكاميروني الآن، بدأ يأخذ شكله الطبيعي، الشكل الهجومي اللي تعودنا عليه من جانب باتريس لوفو. كان واضح باتريس لوفو ولو أنه لم يكن صريح بالعبارة أمير المبيد الصدارة، لكن كان واضح بأنه سيلعب أوراق هجومية، سيلعب اليوم على الهجوم، سيحاول أنه يسجل في مرمى المنتخب المغربي، وبالتالي طبيعي أنه ستكون هناك مساحات بالنسبة للكابي، بالنسبة لنصيري، لأن شكل المباراة اليوم يختلف تماما عن شكل المباراة الأولى أمام غانا. كان في تحفظ، كان في حذر، كان في تعقيدات، صرامة تكتيكية. الأمور هذه أعتقد أنها ستغيب تماما عن لقاء اليوم. لقاء أتوقع بأنه سيكون مفتوح بين الطرفين. وسط الكرة في المنتصف فيصل فجر يلعب لآدم مسينا، ترجع مرة أخرى سفيان مرابط في الاستلام، أناحي يطلب بشكل ممتاز، هنا لمسة وتحضير في اتجاه لاعب سفيان الشكل أشرف حكيمي، لكن تطول بعد ذلك على إياس الشاعر. شكل الهجوم حتى الآن يعني لا يظهر بالشكل المطلوب. الشاعر على مستوى الصناعة كذلك على مستوى الأطراف اللاعب عز الدين أناحي خاصة في الجهة اليمنى. نمشي من جديد لفائدة المنتخب الكاميروني.
تجاوزنا الربع الساعة الأولى على بداية المباراة، 0 مقابل 0. حسابيا نتكلم عن صدارة في حالة تعادل على الأقل بالنسبة للمنتخب المغربي، لكن أيضا يهمنا الانتصار والعلامة الكاملة في هذه المجموعة الثالثة بينما الكرة الأمامية ولكن تطول مباشرة إلى ضربة مرمى لفائدة الحارس منير المحمد. إذا ضربة مرمى. على فكرة المغرب بانتصار أمام جزر القمر، المغرب لأول مرة يسجل 7 انتصارات متتالية في دور مجموعات كأس الأفريقية. طبعا هنا نحسب الانتصارات من كأس إفريقيا 2017 لما فاز على الطوغو والكوت ديفوار، وكذلك فاز على ناميبيا، ومرة أخرى عاود الانتصار أمام الكوت ديفوار جنوب إفريقيا، ثم المنتخب غير جزر القمر الانتصار رقم 7 في دور مجموعات كأس إفريقيا منذ 2017. آخر خسارة للمنتخب المغربي في دور المجموعات كان في 2017 أمام جمهورية الكونغو الديمقراطية 1-0 قبل أن يتدارك المنتخب المغربي في المباراة الثانية والثالثة بالمقتول أمامي الراس، والخطأ كان موجود لكن قبل ذلك في راية، وبالتالي وضعية تسلل وضربة حرة غير مباشرة تلعب بسرعة. كرة للأمام طولية في اتجاه يوسف انسيري، ينطلق يوسف يبحث عن المرور، هذه ممتازة أول عملية انسيان بشكل فردي من جانب لاعب يوسف انسيري، يتحدى لأول مرة الفهود الكابونية في الشق الدفاعي، حاول يمر لكن أمرهم تقديره كان ممتاز، وبالتالي يقطع كرة مهاجم نادي إشبيليا يوسف انسيري في التسلل. تعال وين رايح فيها وضعية التسلل، وبالتالي الركلة حمراء غير مباشرة. ثاني حالة تسلل بينما نشوف العمل اللي قام به نصيري، هنا رمى بجسمه يضغط على المدافع في نهاية المطاف، هناك أمونو يخرج، وبالتالي الأسبقية لحارس مرمى الكابون مقاتل مع يوسف انسيري. سفيان مرابط تمشي الكرة على الجهة اليسرى لنايف أقرب، نايف لمن يلعب كرة أمامية. لاحظوا المنتخب المغربي يلجأ إلى الكرات الطولية، ليست هذه المرة الأولى، مرة أولى وثانية وثالثة الاعتماد على الكرات الطولية، لكن أيضا يهمنا العمل على مستوى وسط الميدان. واضح بأن المنتخب المغربي يجد صعوبة كبيرة في عملية تنظيم الهجمة وبداية الهجمة انطلاقا من الوسط، لأن حتى الآن لم يظهر إلياس الشاعر. لما تلعب بمهاجمين معناه انه الاعتماد بالاساس على صانع لعب، تلعب برأسي حربة يلزمك صانع لعب في المستوى العالي. حتى الان الياس الشاعر، نحن نعرف امكانيات الياس، دور الياس، ما قدمه الياس وما يقدمه حاليا مع فريق كوينز بارك رينجرز. لذلك يهمنا الفعاليه في الوسط، الديناميكيه في الوسط، المسانده من الوسط. الياس الشاعر، أماحي كذلك، السعودي فيصل فجر، مرابط يحافظ على التوازن بين الدفاع والهجوم، خاصه يبقى قريب من سفيان الشاكله ونايف اكري. لذلك لاحظوا بانه في كثافه عدديه للكابوني في وسط الميدان. شوف الان احسن معي عدد اللاعبين، وهذا الدفاع الخطي المتقدم اللي يخلق زحمه كبيره في الوسط ويحرم المنتخب المغربي من بناء الهجمه، انطلاقا من الياس وانطلاقا من سفيان وانطلاقا من فيصل فجر. لذلك تلاحظ بان المنتخب المغربي يلعب الكرات الطوليه في كثير من الاحيان في اتجاه الكعبي، وكذلك نصيري هنا 10 يلعب كره الجول، هي جول في التسلل على ما يبدو. نعم كان متسلل للاعب ايوب الكعبي، وفي نهايه المطاف الرايه ترفع. هنا تسديده الاولى يوسف انسيري والكعبي. شوف العمل الرائع اللي قام به اشرف حكيمي، هو ما فيهاش تسلل، ولكن حسن الحظ لانك ضيعتها يا ايوب يا الكعبي. هذه لو سجلت لخلقت جدل كبير، لانه ما فيش تسلل في اللقطه الماضيه، لحظه خروج الكره من قدم اللاعب اشرف حكيمي، لكن ممتاز حكيمي لما استلم الكره ثم دخل على مشارف منطقه الجزاء من الخطا. من الخطا هنا افواه دفاعيه، وبالتالي افضليه كابونيه.
غلطة كبيرة في الشق الدفاعي، وهنا يستغل اللعبة ليفينا مهاجم نادي كليرمون يمنح الأفضلية للفرود الجابونية. غلطة دفاعية فادحة. شوف الإعادة مرة أخرى، الإعادة للكرة الماضية هنا اللي مرت على سفيان. ماذا فعلت؟ الشاكر ماذا فعل في اللقطة الماضية؟ شوف الإعادة، الكرة ضربت الأرض، هنا الشاكر يسقط، وبالتالي ليفينا يستغل الفرصة رغم خروج مدير المحمدي. 1-0 للمنتخب الجابوني. قلت بأن اللقاء سيكون مفتوح، اللقاء فيه أهداف، اللقاء لن يكون سهلا للمنتخب المغربي، لأن الجابون يختلف عن غانا وجزر القمر رغم عديد الغيابات، ولكن بالشكل الذي نشاهده اليوم الجابون هي الأخرى تبحث عن الانتصار في هذه المواجهة. 1-0 بغلطة دفاعية من سفيان الشاكر. التغطية لم تكن موجودة، بل الخطأ كان واضح. أعطى هدية لأليفينا. أليفينا أكيد يشكر الشاكر على هذه الهدية، وبالتالي استغلال بهدف في 20 أو 21 دقيقة الأولى على انطلاق المواجهة. أنا قلت اليوم دفاع المنتخب المغربي سيختبر جديا اليوم. دفاع المغرب سيختبر جديا. صحيح رقميا غانا كنتائج كتاريخ كمسار افضل من المنتخب الجابوني، ولكن الجابون بعيد عن الحيطه والحذر دائما. هذا هو اسلوبه، هذا هو اسلوب الهجوم، يبحث عن الحلول، يبحث عن الاهداف كيفما كانت قيمه المنافس، وعلى الاقل في هذه الدقائق يؤكد ذلك. إذا الصورة على سفيان الشاكر حتى مخرج المباراة، تركيز على المدافع اللي تسبب في الخطأ، ولكن معليش هي الدقائق الأولى في انتظار ردة الفعل. أول هدف يسجل في مرمى المنتخب المغربي منذ بداية البطولة. ترجع الكرة من جديد شاكر للخلف ناحية الحارس منير المحمدي. أليفينا كان حاسم في مباراة غانا، ويعود ليسجل مرة أخرى بهدية من سفيان الشاكر. كرة في وسط الميدان، عز الدين أناحي حذر من أخطاء في الوسط، فعلا مالئين وسط الميدان بشكل ممتاز عناصر المنتخب الجابوني، لا يتركون ولا شبر في وسط الميدان، وبالتالي هذا يصعب مهمة المنتخب المغربي في بناء النجم. كرة في الوسط لمن عز الدين أناحي في الساطرة، وبالتالي ضربة حرة لفائدة المنتخب الجابوني عن طريق الخطير مهاجم نادي كليرمون فوت أليفينا. وكان أليفينا يقول صحيح يغيب أوباميانغ، يغيب دينيس بوانغا، لكن أنا موجود وقادر أن أقدم أفضل ما يقدم أوباميانغ وكذلك دينيس بوانغا. ترجع كرة من جديد لفائدة الفرود الجابونية. أنا على يقين بأن الجابون صحيح متقدم، لكن سيحاول الضغط أكثر. الجابون لا يرجع إلى الخلف، الجابون لا زال يحاول، الجابون يفرض نفسه الآن بينما كرة ملعوبة في وسط الميدان. استرجع بسرعة سفيان منابة، تمشي بانطلاقة في الساطرة، وبالتالي خطأ وضربة حرة لفائدة المنتخب المغربي. اللاعب الحلقة المفقودة اليوم في قلب الدفاع يتعلق الأمر بغانم سايس. غانم سايس على فكرة لم يسلم من المرض، العودة للتدريبات بشكل انفرادي، سيكون حاضر في مباراة الدور القادم. تمشي الكرة لفائدة المنتخب الجابوني، كان في خطأ من طرف اللاعب سفيان الشاكر. 26 دقيقة غياب تام لخط هجوم المنتخب المغربي حتى الآن. تمشي الكرة للأمام في التغطية بعد ذلك من سفيان ضربة أليفينا لمن أليفينا. هناك متابعة من آدم مسينا في وضعية صعبة جدا لخرج الكرة. شوف الضغط المتقدم ليفرض عناصر المنتخب الجابوني في هذه اللقطة. حسبنا عدد اللاعبين الجابونيين في نصف ميدان المنتخب المغربي، تقريبا يتكلم عن 7 عناصر في نصف الميدان بينما انطلاقه والمساحات وفي العرض التمرير في الخروج هنا من امام الثنائي يوسف نصيري وايوب الكعبي. عنصري في التمرير
الكره. انا قلت بانه في مساحات ستتاح للثنائي ايوب الكعبي ويوسف النصيري لان الكاميرون تلعب اكثر للامام. ادم مسينا يمرر كره سفيان مرابط في عمليه الخروج لازم تكون السرعه. سفيان مرابط عزدين أوناحي ادم مسينا رجوع العناصر الكابونيه لمن الفراغ وبالتالي غلق الممرات امام الرفقاء. سفيان مرابط تمشي لاشرف حكيمي كنترول يلعب لمرابط للسلام. مرابط نعم في متابعه هذه الكره عمليه الدوران يبحث عن الحلول في الجهه اليسرى. السلام على طول مروى أوناحي واحد الدين مع الياس الشاه. لم يظهر حتى الان الشاه لم يظهر حتى الان بينما انطلاقه أوناحي الكره تخرج بعد ذلك الى التماس لفائده المنتخب المغربي. يلعب التماس سفيان مرابط السلام من أوناحي وصلت لادم مسينا تمريره بينيه ممتازه في اتجاه لاعب يوسف النصيري. النصيري يرفع الكره تتحول بعد ذلك الى الركنيه. وجب استغلال الكرات الثابته اذا اول ركنيه في المباراه لفائده المنتخب المغربي. هنا الاعاده هو العمل الذي يقوم بيوسف النصيري في الجهه اليسرى. ايكوالي مانك على فكره من تدخل في الكره الماضيه يمشي فيصل فجر الان لتنفيذ الركنيه. على هذه المره ستكون ناجحه يا اجرد في واحد من الكرات في المباراه الماضيه امام الجزر القمر العارضه. تلعب هذه الركنيه ومتابعه من امرهم لا زالت مغربيه توصل مره اخرى لفيصل يرفع كره هنا بالراس. المتابعه من ايكويري والخروج الكابوني في الهجمه المرتده. حذاري من المرتدات حذاري من السرعات اللاعبين الكابونيين. انطلاقه من الجهه اليسرى والعوده حكيمي. برافو حكيمي لكن يلزم المساعده فيها مراوغه فيها خطوره فيها عرضيه فيها راسيه. لازم الحذر لا زالت صعبه والمرابط في عمليه التغطيه. النصيري بالراس وصلت للكعبي واحد اثنين. النصيري من جديد الكعبي يتحرك في المساحه مشى الكعبي مره الكعبي عرضيه الكعبي إيكويري مانكا يقطع الطريق. اول عمليه ثنائيه ممتازه بين الكعبي وكذلك يوسف النصيري. عمليه التحضير للسلام والتسليم لكن إيكويري مانكا مع التعاطف فيها ركنيه من جديد لكن عمليه ثنائيه ممتازه بين النصيري وكذلك ايوب الكعبي. فيها ركنيه ثانيه شكلها واكرد مع منصري اسماء متخصصه في الضربات الراسيه وفيصل فجر كالعاده في تنفيذ الركنيه. لدى هناك ادم مسينا يلتحق بالمجموعه داخل منطقه الجزاء بعد نصف ساعه. اذا على بدايه المواجهه من رده فعل الان من رده فعل ولا فرصه حقيقيه الى حدود هذه اللحظه. فيصل فجر يرفع كره بالراس مره جانبيه. شكله كاد يتدارك الخطر الذي تسبب في الهدف واعتقد الان في تغيير نعم لتصحيح المسار. التبديل في وسط الميدان على فكره تبديل في وسط الميدان. سننتظر من سيخرج. واضح بانه تمت اشياء الان لا تمشي بالصوره الصحيحه بالصوره اللي تمناها وحيد خليلوزيش. لذلك سيعدل الامور في خط وسط الميدان. مشاهدينا الكرام ننتظر من هو اللاعب الذي سيخرج لكن واضح تبديل تكتيكي من جانب المدرب وحيد. بينما انطلاقه شوف الكابونيين يصلون لمنطقه الجزاء في مراوغه فيها خطوره. غير معقول الكابونيون كانوا قريبين جدا من الهدف الثاني. شوف السهوله التي يجدها الفود الكابونيه في الوصول الى منطقه جزاء. غير معقول كانوا قريبين من توقيع الهدف الثاني. بوبينزا بقليل من الحظ كاد يسجل ثاني اهداف المنتخب الكابوني في تبديل الان. نعم في تبديل في هذه اللحظات. الياس الشاعر يخرج الان يدخل سليم ام لا؟ يعني واضح ان الياس الشاعر لم يدخل بقوه في هذه المباراه. لا استغرب هذا اكيد التبديل ولكن في مشكل في عمق دفاع المنتخب المغربي.
واضح انه في مشكل في خط دفاع المنتخب المغربي، بالتغيير الذي حصل بدخول سفيان الشاكلة وإراحة غانم سايس، بينما فيها كرة أمامية متابعة من حارس المرمى أمامه. حقيقة الحظ وقف بجانب المغرب في الكرة الماضية لبوبينزا المهاجم الثاني على فكرة، لأن اليوم باتريس نيفر يلعب بمهاجمين، هناك بوبينزا وأيضا يلعب ألفينا فيها تسلل نعم، وبالتالي ضربة حرة غير مباشرة لفائدة المنتخب المغربي. واخذ المباراة كأنها نهائي باتريس نيفر، دائما لما يلعب امام المغرب كانه يلعب مباراه نهائيه، مباراه كاس، وبالتالي تعامل بكامل الجديه والتركيز والانتشار الجيد في ارضيه الميدان. انطلاقه من الكعبي مر فيها مراوغه، إكويلي مانجا تقريبا كل الكرات المغربيه يقطع هذا المدافع إكويلي مانجا مدافع نادي ديجون الفرنسي. وسط الكره من جديد على الجهه اليسرى فيها مضايقه، وبالتالي فيها ضربه حره لفائده المنتخب المغربي. إكويلي مانجا على الصوره يعني هو الذي يقطع الطريق في معظم الاحيان، لا امام الكعبي ولا امام اللاعب النصيري. شوف التغطيه اللي قام بها إكويلي مانجا من اللاعبين المخضرمين في المنتخب الجابوني، اللاعب اللي بات قريبا جدا من المباراة رقم 100 مع منتخب الجابون. خبرة كبيرة، هدوء كبير للقائد إكويلي مانجا في عمق الدفاع، وبالتالي كل التدخلات كانت ناجحة من إكويلي. تلعب الكرة العرضية برأسية يتم إبعاد الخطورة، لا زالت هنا الأجمل قائمة لفائدة المنتخب المغربي. يوسف نصيري ماذا أراد أن يفعل نصيري؟ هنا كان ممكن يروض الكرة وبعد ذلك يلعبها لأحد زملائه، لكن هنا ضاعت على نصيري. ترجع مرة أخرى مغربية، حكيمي وإذا ضاعت حكيمي يدخل وسط الميدان، غير اتجاه تماما على الجهة اليسرى، فيها عرضية فيها فيصل ولكن عرضية لا تتم بالشكل المطلوب، وبالتالي هنا سهل مهمة المدافع في إخراج الكرة الماضية. تلعب الكرة بسرعة، هنا كان في نوع من التسرع في التعامل مع الهجمات الماضية. هذه خطيرة، هذه مرتدة، مرابط في عملية التأمين في انتظار عودة أجرد وسفيان الشاكلة. هذا بوبينزا غلق عليه المجال. برافو سفيان. ومسيرة ماذا ينتظر؟ هنا تباطؤ نوعا ما من مسيرة، كاد يعطي المجال للاعب الجابوني في عملية التسديد، لكن برافو العمل اللي قام به سفيان، مرابط في تأمين الدفاع. ضاعت يا سفيان، هذه ليست من عادتك يا سفيان، يا مرابط كرات يخسرها في وسط الميدان. هذه تسديدة خطير الجابوني، خطير جدا الهجوم الجابوني في مباراة اليوم في لا توازن واضح في تشكيل المنتخب المغربي، وهذا يعطي السهولة في المرور بين كرة بينية. هنا الكعبي، يلا يا الكعبي، الكعبي يخسر الكرة، لكن واضح انه في مشكل تواصل بينه وبين يوسف نصيري في اللقطة الماضية. الثنائي لم يحسن التعامل مع الكرة الماضية، لكن دليل على اللا توازن، بينما هنا ضغط من يوسف نصيري. اللا توازن هو اللي خلى المدرب وحيد خليلوزيتش يقدم على التغيير الماضي بدخول سليم أملاح مكان اللاعب إلياس الشعب. كرة في وسط الميدان، مرابط يعيد للخلف، آدم مسينا يرجع لي نايف وصلت الى منتصف سليم أملاح، اول لمسه وصلت لحكيمي. بطاقه صفراء نعم. تدخل كان قوي في حق اللاعب اشرف حكيمي. انا بالسلامه اشرف حكيمي، تدخل وقرار انضباطي موبيانك يتلقى البطاقه الصفراء. إذا ترتيب المؤقت حتى الآن الجابون في الصدارة ب7 نقاط، المغرب 6 نقاط، يعني وقتية لأنه لازلنا في الدقيقة 36 في انتظار تحسن الأداء وفي انتظار الفرص. يعني الفرص كانت حاضرة أمام جزر القمر، كانت حاضرة بدرجة أقل أمام غانا، لكن حتى الآن ولا فرصة حقيقية للمغرب. بعد 36 دقيقة تلعب هذه الضربة الحرة، فيصل فجر يرفع داخل منطقة الجزاء في تغطية الكرات العالية كلها تقريبا يفوز بها دفاع المنتخب الجابوني.
كل الكرات العاليه يربحها الجابون مع ايكويني مانجا بارون، وعندهم كذلك لاعب طويل القامه يتعلق الامر باسون. 3 لاعبين في الكرات العاليه دائما عندهم التفوق، لذلك يجب الانتباه كذلك لهذه النقطه. صحيح في اجرد، في شاكلا، في نسيري، الثلاثي اللي يلعب الكرات الراسيه، لكن في بعض الاحيان يجب التنويع. الكرة تلعب على الارض بينما انطلاقه فيها تسديده ولكن عادت المرمى أوناحي. برافو، يعني الشيء اللي ممكن يعمل أوناحي هو يسدد، لكن أول تسديده على فكره من خارج منطقه الجزاء للمنتخب المغربي. في بعض الاحيان هذا حل استراتيجي يجب الاعتماد عليه، يعني في بعض الفترات لما تكون لديك الفرصه انك تسدد يجب ان تسدد. هذه الاعاده والتفوق لايكويني مانجا. يعني حتى الان لو تقول لي افضل لاعب في تشكيله الجابون ساقول ايكويني مانجا، وبدرجه كذلك اللاعب اليفينا، بينما كره اماميه هذه ممكن لم تمر من عز الدين أوناحي. عديد الكرات على فكره يخسر المنتخب المغربي في وسط الميدان، وهذا امر غير معقول تماما. أليفينا ترجع للخلف مباشره لمنير المحمدي لمن عنده سفيان مرابط. يرجع سفيان السلام، كره ثم الانطلاقه من جديد. شوف الان دفاع الخطي المتقدم للمنتخب الجابون، لما يتقدم بهذا الشكل دفاع الجابون يعطي زياده عدديه في الوسط، وبالتالي لا يترك المجال للمغرب للمرور عبر وسط الميدان. فعلا وسط الميدان حتى الان متحكم فيه المنتخب الجابوني. بطاقه صفراء سفيان مرابط، بالتالي ركله حره لفائده المنتخب الجابوني. هذه الإعادة مجددا، تدخل ماضي في حق لاعب أليفينا. عندهم لاعبان مميزان، هناك ايكويني مانجا في الدفاع وأليفينا في الخط الأمامي، وكذلك بوبينزا. لا ننسى بوبينزا، هذا لاعب مهاري ولاعب سريع جدا، وكاد يستفيد من خطأ لاعب آدم مسين. تأتي الكرة من جديد لفائدة المنتخب الجابوني. منير المحمدي، كيف تركوا المجال لهذا اللاعب كانغانيا التسديد بهذه الطريقه؟ تقريبا كره بعيده ب 35 متر، ورغم ذلك شكلت خطوره على منير المحمدي بصعوبه يبعدها الى الركنيه. نعم الاولى على فكره للجابون، يعني ولا واحد وقف في الجدار، غير معقول تماما مثل هذه الامور التي تحدث. عموما كان يمشي لتنفيذ الركنيه في هذه اللحظات، يعني وقوف الانسان كان يدرك بانه فعلا الامور صعبه وبدات تخرج عن السيطره في انتظار تصحيح الامور من طرف اللاعبين، وخاصه الوحيد خليلوزيتش على بعد تقريبا 6 دقائق على نهايه الوقت الاصلي من عمر الجوله الاولى. الجابون افضل، حتى نكون واقعيين للامانه بكل تجرد. الجابون افضل على جميع المستويات، كاداء جماعي، كاسلوب، كنسق هجومي، كفرص. الجابون افضل من المغرب. تمشي كره على الجهه اليسرى ناحيه لاعب أليفينا العرضيه، تصدي انتحاري منير المحمدي في واحده من التصديات الرائعه ينقذ المنتخب المغربي من هذا الثاني. ما اجمل تصدي منك يا منير المحمدي، هذه ذكرتني بتصدي رائع في الجابون في فرانسفيل لما انتهت المباراه 0-0 ضمن تصفيات كاس العالم. وقتها ايفي رونالد كان هو مدرب المنتخب المغربي. ذكرنا بذلك التصدي اللي فعلا بفضله تأهلنا إلى كأس العالم، وهنا التصدي كان هو رائع منك يا منير المحمدي. الجابون كانت قريبة من الهدف الثاني. مشاهدينا الكرام، لازم تجديد الرقابة فيها تغطية وفيها صافرة. لحظات عصيبة جدا يمر منها دفاع المنتخب المغربي، يعني تقريبا لما نحسب عدد فرص الجابون لديه 4 فرص سجل منها هدف. نتذكر فرصة أليفينا، فرصة تالي بوبينزا، وهذه الفرصة الأخطر مشاهدينا الكرام الرأسية هنا من البارون، كاد يسجل الهدف الثاني لولا براعة منير المحمدي في لقطة أبدع فيها منير، وبالتالي تصدى
في دقائق صعبة جدا على دفاع المنتخب المغربي. تمشي الكرة من جديد فائدة الغابون. غابون يقدم شوط العمر. الغابون يقدم شوط فعلا يوفي جماهيره ما حصل في السنوات الماضية. يعني غابون جديد، غابون بروح. شخصيا لم اكن متفاجئ للغابون، لان الغابون هذا هو شكله من زمان، يلعب اكثر على الهجوم، لا يدافع اكثر، لا يلعب ببلوك متاخر، لا يدافع بشكل متاخر، لا يلعب بشكل متقدم. بينما مراوغه يوسف النصيري يمرر الكره لأناحي أناحي اشرف حكيمي في الصعود. حكيمي ماذا سيفعل؟ حكيمي ضاعت معه الكره، ضاعت معه الكره. هنا كان في تباطؤ نوعا ما في الخروج بالكره وبالاحرى في تمرير الكره، وبالتالي اعطى الفرصه للمدافع الغابوني للتغطيه. هو كانغا في المساندة لزميله اللاعب أوبيانغ هو المكلف برقابة اللاعب أشرف حكيمي في الجهة اليسرى. تلعب جالسية سليم أمامها، يخسر الكرة. وأنا قلت دائما عديد الكرات يخسر لاعب المنتخب المغربي في الوسط. يعني اليوم على الأقل في هذه الجولة الأولى معركة الوسط يربحها المنتخب الغابوني، لكن لابد أن نشير إلى عملية هنا تشكل قوة الغابونيين. تحول بسرعة بالكرة من الدفاع للهجوم. عملية التمرير والخروج بأقل عدد من التمريرات 3-4 لمسات يصلون بسرعة لمنطقة الجزاء، وهذا الأمر غير مقبول. أتحدث هنا عن عملية التغطية والانتشار ولا التوازن في بعض الأحيان الذي يظهر على الدفاع وخط وسط الميدان. تمشي الكرة من جديد، عز الدين أناحي، الرجوع إلى الخلف. نايف أكرد. عموما شوط أول نسيان بالنسبة للمنتخب المغربي، لأنه غايب هجوميا، ضايع في وسط الميدان مع أخطاء فردية، مع سوء تموضع في بعض الفترات. المساندة تغيير كذلك في الدفاع، بينما هنا تغطية وشوف الخروج السادس بالكرة من العناصر الغابونية، بعيدة تماما إلى منير المحمدي. يعني بأقل عدد من اللمسات الغابون تخرج من الدفاع بسرعة وتكون قريبة جدا من حارسي المرمى. آمونو تلعب الكرة، سفيان مرابط لمن سلام على طول فيصل فجر. مرابط من جديد، مرابط. شوف دفاع الغابون يبعد الخطور عن حارس المرمى، يبقى بعيد عن حارس المرمى، يبعد الكعبي ويبعد يوسف النصيري عن امونو. ترجع الكرة من جديد، سفيان مرابط الى يونس اكرد ومسينا. ويليام مسينا الكرة تخرج إلى ضربة مرمى على بعد دقيقة واحدة من نهاية الشوط. المباراة الأول شوط صعب للغاية، شوط كان الأفضل فيه بكل أمانة منتخب الغابون، وحقيقة محظوظين جدا في هذه الجولة الأولى. فعلا المغرب محظوظ جدا في هذه الجولة، لأن كان ممكن النتيجة تكون 2-3-0 بالفرص التي ضاعت للغابون. تمشي الكرة أمامية، لمن أيوب كعبي في صافرة، وبالتالي ركلة حرة لفائدة المنتخب المغربي. دون يا وحيد، سجل ملاحظاتك، لأنه أشياء كثيرة يجب تصحيحها في الفترة ما بين الشوطين. الشوط الثاني يعني ننتظر فيه أداء أفضل، فرص أكثر، فعالية، انتشار جيد، امتلاك لخط وسط الميدان، لأنه اليوم لم نكن حاضرين في الوسط، لم نكن حاضرين تماما في الوسط. دقيقة وحيدة كوقت بدل ضايع يتم احتسابه في هذه الليلة. الشكل امامنا على الصوره، يعني بعض الاحيان تقوم بتغييرات تعطي نتيجه عكسيه ايجابيه، ممكن تاتي بالسلب، لكن في نهايه الامر هذه اختيارات للمدرب. لنا الثقه في هذه المجموعه سواء الاساسيين والاحتياطيين لتقديم الافضل في هذه البطوله. وخطا موجود لفائده المدافع نايف اكرم. إذن بطاقة صفراء لبوبينسا. منير المحمدي
يلعب كرة أمامية في اتجاه يوسف لكن بعيدة تماما إلى ضربة مرمى. الشوط الأول إذا سينتهي بتقدم مستحق للأمانة للغابون 1-0 عن طريق أليفينا. شوط صعب جدا، اختبار اليوم كان الأصعب مقارنة مع المباراة الأولى والثانية. اليوم أمام الغابون ظهرت بعض المشاكل يجب